السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. جبت لكم اليوم هذه الوصفه ديال الشريحه وزيت الزيتون والعسل الحار والثومه، نتمنى تعجبكم. بالنسبه للمقادير، هنا خدينا الشريحه البلديه وزيت الزيتون الحار والثومه البلديه الحمراء وكذلك العسل الحار. من بعد كنشد شريحه كنغسلها مزيان وكنقطع لها داك الريوس ديالها، وكندير انا درتها هنا سلقتها مع نص كاس تاع الماء، خليتها تنشفت عليها الكوكوط وتعسلات ليا مزيان. وكاين اللي كيشدها يبخرها هي والثومه، من بعد شديتها دعكتها مزيان مزيان، ما تخلوهاش تبرد حيت البردات كترجع تاني كما كانت. وهاد الوصفه كتبغي العسل الحار باش تعطيكم المفعول ديالها. هانتوما كما كتشوفوا هنا زيت الزيتون، الثومه هنا درت 3 ريوس ديال الثومه والشريحه البلديه. احسن الشريحه البلديه لان كيكون فيها الفوائد كثيره، وانتم عارفين الفوائد ديال الشريحه البلديه. انا من بعد ما خرجتها هي تعسلات ليا، شديتها دعكتها مزيان مزيان بفرشيطه. خاصكم هذيك الساعه تدعكوها باش تبقى كتكون طريه، الا خليتوها شويه كترجع تاني تقساح. صافي من بعد درت ليها دوك الثومات اللي قلت لكم سلقتهم معاها صافي، وكنبقى ندعك فيها مزيان حتى كتنيل مزيان مزيان. هنايا راه ضفت زيت الزيتون، يمكن لكم تضيفوا زيت الزيتون بكميه كبيره باش يبقى لكم، يمكن لكم ديروا في شي قرعه وتخلوه تبقاو تهزوا منه. انا هنا ضفت زيت الزيتون ودعكته تا هو مزيان مزيان، ومن بعد درنا العسيله ديالنا. يمكن خاصكم العسل الحر، ضروري عسل الحر باش تكون الوصفه هي هذيك، باش تعطي المفعول ديالها. وهاد الوصفه راه هي غذاء ودواء في نفس الوقت. هي راه زوينه للدراري الصغار، بالنسبه اللي كيعاني من الكحه كتسخن ليه صدره، وكذلك راه بالنسبه اللي عندهم المصران، عندهم القبط، راه كتساعدهم على تليين المصران ديالهم. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه، وما تنسونيش من الضغط على زر اللايك، وشكرا حبايبي.